بنات كتير بتشتري منتجات للعناية بشعرهم عشان يديهم الترطيب واللمعان والشكل الصحي لشعرهم. وبالرغم من المنتجات دي بتكون كويسة جدا إلا إنهم ما بياخدوش منها أي نتيجة ولا ترطيب ولا لمعان ولا أي نتيجة لشعرهم. ده مش بسبب إن المنتجات وحشة، بسبب إنهم مش عارفين نوع شعرهم بالظبط. أنواع الشعر مش بس دهني وجاف وعادي، في كمان أنواع مسامية الشعر، وده لازم كل بنت تكون عارفاها، لأن مسامية الشعر هي قدرة الشعراية نفسها على امتصاص المية والمرطبات والاحتفاظ بيها جوه الشعر. الشعراية نفسها بتتكون من 3 طبقات. الطبقة الخارجية بتاعتها بتكون عبارة عن طبقات متراصة فوق بعضها أو مترصصة فوق بعضها شبه قشور السمك، ودي بتسمى حراشيف الشعرة. الطبقات دي كل ما كانت قريبة من بعض وقافلة على بعضها كل ما كانت مسامية الشعر دي صغيرة. معناها إن قدرة امتصاص المرطبات والمية للشعراية دي بتكون قليلة جدا أو ضعيفة. بس بالرغم إنها مش بتمتص المية والمرطبات بسهولة، لكن مش بتفقدها بسهولة لو هي وصلت لجوه الشعر. فدي الميزة للشعر المسامية منخفضة. أما لو كانت الطبقة دي الطبقات اللي فوق بعضها بعيدة عن بعض والمسام مفتوحة، ده معناه إن هي عالية المسامية، يعني بتقدر إنها تمتص المية والمرطبات بسهولة، بس بالرغم من ده برضو بتفقدها بسهولة. أما المسامية المتوسطة، وده الشعر المثالي اللي هو فيه توازن ما بين قدرته على امتصاص المية والمرطبات ومش بيفقدها برضو بنفس السرعة، يعني بيقدر يحتفظ بيها لفترة جوه الشعراية، فالشعراية بتبان صحية وبتلمع ومترطبة طول الوقت. ايه اللي بيتحكم في نوع مسامية الشعر؟ العوامل الوراثية، يعني الأم والإخوات لو مسامية شعرهم عالية فبنسبة كبيرة أنا كمان مسامية شعري هتكون عالية. لو الأم والإخوات مسامية الشعر بتاعتهم منخفضة فبنسبة كبيرة أنا كمان مسامية شعري هتكون منخفضة. غير العوامل الوراثية، طريقة التعامل بتاعي مع شعري، يعني ممكن يكون مسام شعري منخفضة بس أنا بتعامل بالحرارة والصبغات والكيماويات والفرد وبعرضها مثلا للشمس لفترة طويلة بدون حماية، ده هيخلي مسامية شعري تتحول إنها تكون مسامية عالية. فعلى حسب طريقة تعاملي مع شعري كمان ده بيأثر على نوع مسامية شعر. إزاي نعرف نوع مسامية شعرنا؟ هنعمل اختبار بسيط جدا. هنغسل شعرنا كويس قوي من أي زيوت أو مرطبات حاطينها على شعرنا بعد الشاور. واحنا بنسرح شعرنا هناخد شعرتين 3 كده من المشط ونحطهم في كوباية مية زي دي، اهم حاجة من غير ما نحط عليهم اي زيوت او ترطيب. وبعدين هنحطهم جوه المية بالشكل ده، وهدوس بس بايدي على الشعر عشان اضمن ان هو شرب كل المية او ان هو المية بقت محوطاه من كل مكان. وهسيب الكوباية كده على جنب واستنى لمدة من 5 ل10 دقايق وراقب الشعراية هتفضل فوق سطح المية ولا هتنزل تحت ولا هتفضل في النص. لو فضلت فوق سطح المية ده معناه ان مسامية الشعر قليلة. اما لو وصلت لقاع الكوباية ده معناه ان مسامية الشعر عالية فشربت المية ونزلت لتحت. لو فضلت لو بقت في النص ده معناه ان مسامية الشعر متوسطة. مش بس الاختبار ده اللي بيحدد، كمان لو انا بغسل شعري وبيفضل وقت طويل جدا على ما ينشف ده معناه ان مسامية شعري منخفضة. اما لو اول ما بطلع من الشاور وبلاقي مفيش في خلال ساعة او حاجة شعري نشف تماما او اقل كمان من ساعة، ده معناه ان انا مسامية شعري عالية، ان زي ما هو امتص المية بسهولة كمان فقدها بسهولة جدا. دلوقتي انا عملت الاختبار وعرفت نوع مسامية شعري. طيب هتعامل معاه ازاي؟ هشتري البرودكتس المناسبة ليه ازاي؟ لو انا مسامية شعري منخفضة فلازم اتعامل معاه بزيوت خفيفة زي زيت الجوجوبا، زيت الارجان. الحاجات الزيوت الخفيفة دي بتسهل قوي انها تدخل جوه المسام الصغيرة بتاعت الشعراية. كمان مهم قوي ان انا ادفي الشعر تدفئه غير مباشره، يعني لما اجي اعمل له حمام زيت مره او مرتين في الاسبوع بستخدم معاه حاجه تدفي الشعر شويه بحيث انها تفتح مسام الشعر، زي مثلا البرو كاب. من الحاجات دي بتفتح مسام الشعر فتسمح للترطيب انه يدخل جوه الشعرايه ويديني النتيجه اللي انا محتاجاها. ولما اجي اغسل شعري بعد كده من حمام الزيت او من الترطيب اللي انا حطاه بغسله بميه بارده عشان ارجع اقفل المسامات تاني على المرطبات اللي انا حطيتها، فالشعر ده يقدر يحتفظ بالترطيب ده فتره طويله. كمان مهم قوي ان انا اهتم بنظافه النوع ده من انواع الشعر
لانه لو ما تنضفش كويس الزيوت بتتراكم على الشعرايه من بره، وده طبعا بيبقى ميديا كويسه جدا للبكتيريا والفطريات انها تنمو، فممكن بسهوله جدا الشعر ده يكون فيه قشره. على العكس بقى مسامية الشعر العالية اللي قلنا ان المسام بتاعتها بتبقى مفتوحة، فبسهولة بتمتص الترطيب والمية، فمعاها بستخدم المرطبات التقيلة شوية زي زبدة الشيا، زيت الخروع، زيت الزيتون، الزيوت اللي هي بتكون تقيلة شوية. المنتجات كمان اللي فيها بروتين هستخدم ماسكات فيها بروتين عالي عشان تدخل جوه المسام الواسعة دي وتقدر تملاها وتخليها شوية تفضل مستقرة جوه الشعراية ما تخرجش بسهولة. زي مثلا الماسكات التقيلة اللي فيها الشيا باتر، الماسكات زي ما قلنا اللي فيها زيت الخروع او زيت الزيتون، كل ده بيخش جوه الشعره ويفضل مستقر جواها شويه. مهم قوي ان انا ابعد عن السيليكون او المنتجات اللي فيها سيليكون وسلفيت ده لكل انواع مساميه الشعر عشان ما اذيش الشعرايه نفسها. كمان في مساميه الشعر العاليه ابعد تماما عن الحراره، اتجنب الحراره تماما او الصبغات والكيماويات، لان كل ده بيفتح المسام اكتر وبيخلي الترطيب والميه يخرج منها بسهوله، وبالتالي الشعر ده ينشف ويبقى هش وسهل انه يتقطم ويتكسر. مهم قوي في الشعر العالي المساميه اننا نتجنب الكيماويات الضاره والصبغات الكتير والحراره، لان كل ده هيوسع المسام زياده وهيخلي الترطيب والميه يخرجوا بسهوله اكتر. بل بالعكس اعتمد على زي ما قلنا المنتجات اللي تكون البروتينات فيها عاليه تقيله زي زبده الشيا، وكمان الليف ان كونديشنر او الكريمات هتساعدني اكتر انها ترطب الشعر ده باستمرار وتحافظ على المسام بتاعته انها تكون مليانه بالترطيب. وكمان نتعامل معاه بالميه البارده، يعني لما نيجي نشطفه الافضل اننا نشطفه بالميه البارده عشان نحاول على قد ما نقدر نقفل المسام على الترطيب اللي احنا حاطينه فيحتفظ بيه اطول وقت ممكن. المساميه المتوسطه بالرغم زي ما قلنا ان هو شعر مثالي بيقدر ان هو يحتفظ بالترطيب والميه جوه الشعرايه لفتره كويسه وبيفقدها باعتدال، بس مهم قوي واحنا بنتعامل معاه اننا نبعد برضو عن الحراره والكيماويات والفرد الكيماوي، لان كل ده هيحوله من شعر مثالي متوسط المساميه لشعر عالي المساميه هيفقد كل الميه والترطيب ده بسهوله. فمهم قوي نبقى حريصين واحنا بنتعامل معاه عشان نحافظ على طبيعته الكويسه والمعتدله، ونقدر نبدل ما بين المنتجات سواء الخفيفه والتقيله في العنايه بيه، كل ده هيديله الترطيب اللي هو محتاجه. بعد ما عرفتي انواع مساميه الشعر وازاي تقدري تعرفي نوع مساميه شعرك، بسهوله جدا هتقدري تحددي المنتجات المناسبه ليه من غير ما تهدري وقت ومجهود وفلوس في منتجات مش مناسبه لنوع مساميه شعرك. شكرا واشوفكم في فيديو جديد.